الصحافة، انا عاد الصحافة عزل العراق، العراق. يي.